يا صورة في الوداع وقوة في الشفاء، ورمز عذرا لينا في الصبر وفي القناة. انتي مثال للطهارة يا فخر للعذارى، انتي شاكرة يا عذرا في كل دقيقة وكل ساعة، رغم انها ام الاله كانت بسيطة في الحياة. لما تتعرض للتجارب كانت تطيع الرب ابنها. الناس كانوا يشوفوا طهرها، كانوا ينبهروا لأمرها لما يشوفوا معجزة